أمروك هي شركة مملوكة بالكامل لشركة إيج. أمروك هي شركة وطنية تقع في مدينة العين، من تخصصها في صيانة الطائرات العمودية أي المروحية، أو الطائرات ذات الجناح الثابت، منها طائرات النقل أو الطائرات المقاتلة. نتخصص طبعا نحن في صيانة المستوى الثالث، الخط الثالث والخط الرابع للصيانة هاي من الصيانة. لدى أمروك إمكانيات كبيرة وهائلة في صيانة سواء كان قطع الطائرات من المحركات إلى الإلكترونيات وإلى طائرة الهليكوبتر، من المراوح مثل ما أنت شايف عندنا المراوح وتجهيز الطائرات.